لو عندك حائط 3 متر أو أكتر من 3 متر وعايز تعرف تكلفته بديل الخشب وبديل الرخام، هعرفك في الفيديو ده كل التفاصيل. أهلا بيكم، معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم، يا رب تكونوا بخير. أول حاجة، الحائط اللي عندنا ده 3 متر 34 سنتي عرض، والباقي طبعا هيبقى فيه نيش. فأنا هحسب لك الجزء اللي احنا هنشتغل فيه. أول حاجة بنقيس بديل الخشب زي ما حضرتك شفت على الحائط، وبعد كده بنبدأ نفصل القطعة اللي احنا مش عايزينها. ده بديل الخشب 20 سنتي. الشريحة منه أو القطعة منه ب350 جنيه. ده السمك بتاعه مش عالي، ده طبيعته كده. أول حاجة ببدأ أفصل الطرف اللي هو جنب بديل الخشب، عشان لما أجي أثبته ما يضايقش في الباب أو الحلق بتاع الباب. فأنا فصلت الجزء اللي هو بارز منه، وبعد كده بدأت أثبته. وبعد كده في عندي خلع، فبجيب القطعة اللي طلعت الباقية من اللوح الأولاني، وببدأ أعمل عليها بروفا لحد ما أظبطها وتبقى مظبوطة جدا زي ما حضراتكم شفتوا. وبعد كده ببدأ أخد مقاسها على القطعة الأساسية بعد ما اتأكدت اللي هي مظبوطة، وببدأ بالصاروخ أفصلها بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. اللوح دوت ب350 جنيه 20 سنتي. أنا هحاول أقول لك كل التفاصيل في أي فواصل وأنا شغال. ال20 سنتي في منه 17 سنتي بس بيبقى بارد شوية. زي ما حضرتك شفت كده، ببدأ آخد مكان علبة الكهرباء وأعلم. ممكن تعملها بالصاروخ أو تعملها بصفيحة المنشار، أنا بحاول أجيب لك كذا طريقة عشان أسهل عليك. وبعد كده بتفصل بالقطر. ببدأ أحط السيليكون العظم في ظهر بديل الخشب. ده سيليكون عظم تركي، الواحدة ب100 جنيه. الحائط اللي عندنا ده خد 6 سيليكون عظم تركي ب600 جنيه. أنا هقول لك كل تفاصيل الشغل اللي أنا هعمله، وبعد كده هقول لك الإجمالي كام. بعد كده، بعد ما ركبت الاتنين على اليمين بديل الخشب، بجيب قطعة ستيل 5 سنتي ذهبي. القطعة دي لما تكون 3 متر، عشان ما يبقاش فيها وصلات من تحت، دي بتبقى في حدود 175 جنيه الواحدة، الاتنين ب150. فطبعا أنا بحط القطعة جنب بديل الخشب زي ما حضرتك هتشوف كده. بمشي زجزاج، بحط سيليكون عظم في النص بالطريقة اللي حضرتك شايفها، وبعد كده ببدأ أثبتها جنب بديل الخشب بالظبط. وممكن تضيفها تحت بديل الخشب ملي أو 2 ملي عشان ما تبينش أي فواصل من الحائط. ببدأ أثبتها بالشريط اللزق اللي أنا شغال بيه. وبعد كده باخد مقاس اللوح الأولاني يمين وشمال عشان لو الحائط عندي مش مظبوط. ببدأ بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، اخد لقطة يمين ولقطة شمال حسب مقاس الحائط اللي عندي. وبعد كده ببدأ بالقلم الأسود أعلم خط مكان المقاسين. وبعد كده بجيب سلاح قطر، وطبعا مش بخلي السلاح مفتوح كتير، بخلي جزء صغير اللي طالع منه عشان أقدر أتحكم في القطعة بالظبط. بعد ما بشيها بشيل القطعة اللي أنا مثبت بيها وماشي عليها، وبعد كده بمشي على الحرف اللي أنا قطعته. طبعا بديل رخام بيتقطع من الوش بتاعه، مش بيتقطع من الظهر، علشان ما يشرشرش من قدام ويعمل شرشرة وتبقى شكلها بايخ. لكن انت بتفصله من قدام وبتقطع بالطريقة اللي حضرتك شايفها. طبعا ده اللوح المصري. اللوح دوت ب800 جنيه. هتلاقيه في السوق 800 جنيه. اللمعة بتاعته هتشوفها في الآخر ممتازة. بعد ما فصلت القطعة ببدأ أعمل زي بروفة كده على الجزء، وبتأكد اللي هي مظبوطة، ولو مش مظبوطة ببدأ أظبط فيها. بعد كده بحاول أحدد علبة الكهرباء بطريقة بسيطة. بحط سيليكون في الظهر على اللزق، وبعد كده ببدأ هي تعلم أوتوماتيك على بديل الرخام، وبتبقى مظبوطة جدا. وبقطع بالأقل، وبعد ما بتثبت اللوح عندي
بعد كده بوسع بالصاروخ براحتي، بس أهم حاجة أضمن اللي هي مش تتفتح فتحة أكبر من العلبة. براجع وبتأكد من المقاس، ببدأ أحط السيليكون العظم التركي. اللوح بياخد 2 سيليكون عظم تركي ب200 جنيه، واللوح ب800 جنيه. يعني اللوح بالسيليكون بتاعه عشان لما تيجي تحسبها تبقى بسيطة معاك. اللوح ب800 و2 سيليكون عظم ليه، يعني اللوح بالسيليكون بتاعه 1000 جنيه. احنا عندنا طبعا لوحين. مهم جدا موضوع اللي انت تمشي بالسيليكون في الطروف، عشان ده ما يبقاش فيه اي طرف يتفك منك بعد كده. مهم جدا موضوع الطروف دي اللي انت تمشي عليها سيليكون زي ما حضرتك شفت كده. ببدأ أثبت من فوق الأول، وبعد كده ببدأ أأكد على التثبيت بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، وبجيب اللوح التاني بنفس الطريقة أحط سيليكون وببدأ أثبته. طبعا اللوحين دول شبيه للأوبن بوك، بس هو مش أوبن بوك. فأنت بتجمعهم الأول على الأرض وبتشوف أفضل شكل ليهم زي ما حضرتك شايف كده. طبعا كان الفاصل باين، لأن ساعات بتيجي القطعية بتاعة اللوح مش مظبوطة، ما بتجمعش في النص مع بعض. أنا هحلها لك بطريقة كويسة في الآخر، ومش هخليها لك تبان خالص الفاصل بتاع اللوحين. بثبت الستيل التاني زي ما حضرتك شفت كده في الجزء التاني، وببدأ طبعا الجزء الأخير دوت هيبقى فيه قطع خشب أو نيش، عشان كده ما كملناش الحائط كله. وطبعا اللون ده مش هيتساب، هيتعمل بيج وهتشوف في الآخر، عشان طبعا اللون ده مش هينفع مع بديل خشب وبديل الرخام اللي احنا مركبينه. هنبدأ نفنش الحائط بتاعنا بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وانا بشيل الستيكر هقولك كل التفاصيل بتاعة الحائط ده. طبعا الأربعة بديل خشب 20 سنتي، الواحد 350، الأربعة 1400. 2 بديل الرخام، لوح بديل الرخام، الواحد ب800، الاتنين 1600. 6 سيليكون عظم، الواحد ب100، 600 جنيه. طبعا حضراتكم شايفين اللمعة ممتازة. 2 ستيل 5 سنتي ب150 جنيه الاتنين، الواحد ب75. يبقى احنا عندنا الحائط دوت التكلفة بتاعته الخامات بتاعته 3750 جنيه. 3750 الخامات بتاعة الحائط اللي حضرتك شايفه ده. طبعا اللوح المصري زي ما حضرتك شايف شكله ممتاز. ومهم جدا الستيل، يعني ما تجيش مثلا تعمل لوحين زي كده بديل خشب وبديل رخام على بني وتجيب ستيل فضي. مهم جدا الشغل يبقى متناسق مع بعضه وماشي مع بعضه. وطبعا انت لما تعمل حاجة زي كده، لو انت عندك لون زي اللي على الشمال دوت الازرق ده، طبعا ما ينفعش تسيبه، لازم تلغيه. الجزء اللي في النص ده كان واضح شوية، فانا حبيت اداريه خالص. هوريك تداريه ازاي. فانت بتحط لزق او تيب شمال ويمين، وبعد كده بتجيب معجونة جديدة تكون عليها غيرة عشان تمسك كويس، وبتبدأ تعمل الفاصل بالمعجونة بالطريقة اللي حضرتك شايفها ده، عشان لو في فاصل واضح يتملي. وهتشوف اللي هو مش هيبان خالص زي ما حضرتك هتشوف في الفيديو. لما الكاميرا تقرب مش هتشوف مكان أصلا اللحام. وطبعا بتدهن الجزء اللي على الشمال بالطريقة اللي حضرتك شايفها. يعني انت الحائط دوت تكلفة الخامات بتاعته 3750، وانا تقريبا وضحت لك كل التفاصيل. وزي ما حضرتك شايف كده حتى لما بتقرب على اللحام مش باين خالص، وطبعا شكله شيك جدا. ودي افضل طريقة اللي انت ممكن تحل بيها موضوع اللحام ده. وده طبعا استيكر عبديل خشب وهيتشال. زي ما حضراتكم شايفين الشكل اختلف نهائي من اللون الازرق اللي كان موجود لبديل الرخام والخشب والألوان الأوفايت اللي اتعملت. شكلها شيك جدا، غيرت شكل المكان. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. اللايك هياخد معاك لحظة بس هيشجعنا جدا نكمل في المحتوى بتاعنا. لو عجبك الفيديو وانت مهتم بمجال الديكور اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.